قطايف بدون غلوتين. هذه الوصفة ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. كما عودتكم ديما نجيب لكم الوصفات الناجحين. اليوم كما اليوم جبت لكم وصفه تاع القطايف هذه، يعني تبعوا غير واش نهدر وتبعوا النصائح اللي نقدمهم هاي تنجح لكم. نقول لكم اهلين واحلى تحية، السلام لاحلى متتبعين. كما عودتكم ديما نصلوا على الحبيب، اللهم صل وسلم على نبينا وحبيبنا محمد. ونرحبوا كامل بالمشتركات اللي دخلوا لنا جدد، اللي دخلوا معنا جدد. voilà كما راكم تشوفوا في la vidéo ديت لكم شوية مقتطفات من نصف الفيديو باه تشوفوا. يعني انا القطايف تاعي استعملتهم ب la pâte feuilletée. نبداو بطريقة التحضير. فيها فنجان تاي تاع مايزينا، انا استعملت المايزينا واستعملت زوج فناجل من التعلينات تاع spécial تاع المطلوع. voilà المهم تستعملوا ماشي شرط لينات، تقدروا المهم تاع الخبز، مهم تستعملوا la farine تاع الخبز. الفنجان الاول مايزينا وزوج فناجل الاخرين فرينه تاع الخبز. انا استعملت لينات كانت عندي لي، انا اصلا نشري غير لينات original، ما نستعملش، ما نحبش نخلط. surtout انا والفت، يعني surtout واحد كي والف ريجيم يعني تاع ذيك la farine وكيفاه الخبز تاعها يخرج وكيفاه صوالحها يخرج، ça y est تولي ما تستغنيش عليها، تبداي غير هذيك تشريها، تخافي تبداي تشري فرينه واحدة اخرى ولا ما تصلحلكش. فيها شوية تاع الملح وبياض بيضة. انا هذا واش فيها. الفنجان اللي عبرنا به الفرينة نعبروا به الماء. فيها ثلاث فناجل تاي تاع ماء كما راكم تشوفوا، ثلاث فناجل تاع ماء. انا ديما نعبر بالفنجان، انا عندي هذاك العبر تاع الفنجان تاع لاتاي نخدم به. نميكسوها très très bien. من بعد نضيفو الفنجان الرابع، نبداو نضيفوه غير بشوي، وكل واحد والفرينه يعني اللي تستعملوها نتوما. ماشي الفنجان الرابع تروحوا معاه بشوي بشوي، باش الفرينة كيما par rapport على ريجينا ولينات ماشي كيف كيف، كاين كل واحد والصمغ تاع الصمغ اللي دايرينه في الاخر في la farine. هنا كيما راكم تشوفوا la farine الاخر liquide تاعي راه هابط ثقيل، نضيفت له كمية قليله تاع الماء، زدت له غير شوية كيما راكم تشوفوا، نضيفو غير بشوي ونميكسو حتى نوصلوا القوام ماشي كيما تاع البغرير. تاع البغرير يجي ثقيل، يجي كيما هكذا، ما احنا ما نحوسوش عليه هكذا، نحوسوه شوية خفيف رايح قريب كيما تاع les crêpes. voilà ونعاودو نميكسو حتى نوصل داك القوام. ان شاء الله تكون وصلت لكم الفكرة. شوفوا هنا كراني نهواسي فيه الخليط راه شوية ثقيل، خصو شوية، خصو قليل، كون تخفوا غير شوية الخيط تاع القطايف تاعكم يخرج لكم عريض، يهبط لكم كامل في المقله، في ال crêpière تاعكم ولا المقله اللي تخدموا فيها، وما يخرجش مليح. voilà هنايا يعني القوام تاعو راه مليح. شوفوا هنايا كيف راه يهبط لي هكذا، هذا هو يعني اللي راني نحوس عليه. من بعد تصفوه. هنا كانت عندي شوية ما في الطاس، هذاك الخليط تاعي نديرو في الطاس باه نصفيه. من الاحسن ما تصفوش في ديك الصفايه، انا من بعد صفيته في الصفايه الرقيقة كامل قبل من بعد عذبني. مع الاول كانت استعملته في القرعة، كانت يخرج لي الخليط تاعي عادي. من بعد هذوك فيه كي صفيته لقيت الروز، هذاك الروز كيما على بالكم la farine تاعنا فيها دقيق الارز تاع البطاطا، فيها نشاء الذرة، مهم الخليط اللي كل واحد كيفاه يستعمل la farine والمكونات تاع la farine. كيما صفيتو لقيت هذاك الروز ما وساليش، ما هبط، واش نقول لكم، هذاك الروز ماهمش رايحينو مليح. c'est pour ça هو اللي boucha لي القرعة، هذاك العين تاع اللي تخرج منها القطايف تاعي. شوفوا هنا تثقبوها بالبره رقيقه، تسخنوا ديك البره وتثقبوها بالبره الرقيقة كامل، ماشي الخشينه مهما يخرجوا لكم شعرات، بالبره الرقيقة كامل. نديروا ال liquide تاعنا، من الاحسن نديروه في قرعه تكون شوية، دي القرعة انايا من بعد طرات لي، هي اصلا شوية طرية. هنايا بديت نطيب هذه الاولى في الحقيقة، عن بالي راني نصور معكم mais ما صورت. شوفوا كي تشوفوها بدات على نار قليله، مع الاول يبدا يتقطع لكم كيما العادي، ما يفرقش عن العادي. مع الاول يبدا يتقطع عادي، ومن بعد المرة الثانية ثاني يبدا هذوك الخطوط يتقطعوا هكذا، المرة الثالثة يبداو خيوط normal عادي تخدموا فيها. voilà من بعد عذبتني القرعة، عاودت صفيت وقلت لكم نكون صريحه معاكم، درتو في ذاك la poche الطريه عذبتني، ما تصلحش ذيك الطريه ثاني. الاحسن شكاره تاع الحليب هي اللي ساعدتني. Mais شكاره تاع الحليب لازم تشلوها مليح مليح، تغسلوها très très bien. شوفوا هنايا راه ما شاء الله راه هايل، يجيني رقيق ويجيني كنافه تبارك الرحمن الرحيم. ما خلوه ينشف، غير تشوفوه ينشف بدا هو يطلع وحده نحوه. دوك الاخر الفرن النار تاعكم تكون قليله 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 قليله. voilà، انا هنايا مازال ما وساليش، راني نطيب. من الاحسن طيبوه في الطابونه، mais نقصولو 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 كامل. انا نطيب هنا على cuisinière باش تشوفوا. شوفوا هنايا كيفاه يترفد لكم normal، يترفد. قلت لكم كيما نخدموه العاديين تاعنا. اللي حاب يدير الوصفة تاع العاديين نمدها لكم. فيها 3 كيسان فرينه، انا ندير بالفرينه. نتوما اللي حاب يجرب الوصفة جربوا دائما بالكمية القلال، بالفناجل احسن. لما خرجت لكمش يعني ما تخسروش المقادير، بالك تجربوهم للاهل تاعكم، ديروهم لوحدكم. كاين اللي يسكنوا خارج، يعني خارج البلاد ثاني، يحوسوا يعني وصفات كيما هكا. بزاف راهم قالوا لي، محسوب يكتبوا لي في الفيسبوك والميسنجر على الوصفات تاعنا normal. انا كشغل وليت نحط الوصفات تاع بدون غلوتين، دوكا تلفت لي est-ce que نحط لكم normal، est-ce que وليت يعني ما عرفتش لا نحط normal ولا. كاين طلبوني في القطايف والديول، قالوا لي حطوا لنا القطايف والديول عاديين. يعني كيما نتوما، يعني اللي تحبوا دير الاهل تاعها ديري normal. شوفوا هنا القرعة كيف بدات تعذبني، حتى هنايا عاود صفيتها، بعد تخرج لكم ذو نقاطي هكذا شوية خشان. عذبتني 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 القرعة طريه، وحنا كي نكونوا نخدموا في القطايف لازم تزيري على القرعة باه يخرج لك الخيط، خيط ما يخرج لكش متقطع هكذا، يخرج لك normal. كي تكونوا ديروا في ذوك الدوائر يخرجوا عادي، وهذو الخشان كي يخرجوا لكم هكذا تنحوهم، ذاك الخيط يطيب وهما يقعدوا خضوره. تسمى كونوا تحطوه مع القطايف راه يتعجن لكم. نعاودو نولوا الوصفة تاعنا. ديروا فيها 3 فناجل فرينه وبداو ديروا الماء غير بشوي غير بشوي غير بشوي حتى توصلوا ذاك القوام اللي نحوسوا عليه كيما تاع les crêpes، تخدموا به normal. هذو هما انا الوصفة اللي نخدم بها ويخرج. mais الاخر تاعكم كيما شفتوا، كيما هنايا ثقبت القرعة بالبره رقيقه، تثقبوا القرعة تاعكم بالبره رقيقه. voilà، هنايا بدات تعييني، ما نكذبش عليكم، حتى انا نكون صريحه معاكم. درتهم في شكاره تاع الحليب، درتهم في la poche الطريه، هذيك la poche jetable الطريه بالبزاف، ما ساعدتنيش. القرعة طرات لي قصتها مالك. واش درت هنا؟ عاود صفيته واستعملت، شوفوا هنايا mais يبانش، الاخر هو ابيض، الاخر هذاك تاع الروز. كشغل الصفايه هنا عينها رقيقه، هبطت لي ذاك الخليط السائل، وهذاك هذاك تاع الروز، الاخر تاع الروز، فرينه تاع الارز ماهيش مطحونه مليح، قعدت لي فمك. ومن بعد ولاو يخرجوا لي ما شاء الله. بصح من الاحسن قلت لكم شكاره تاع الحليب، يبداو يترفدوهم normal. هنا انا بيتهم باه نشوفهم يعني كيفاه يصبحوا، est-ce que يصبحوا normal. ديما كي نعطيكم وصفه نحب نعطيها لكم يعني ناجحه، نحب نعطي، كي نمد لكم وصفه نحبها نمدها من قلبي ونكون صريحه معاكم. هذه هي، صبحوا normal، صبحوا عاديين، mais يتكسروا شويه، يتكسروا يتفتوا كيما نقولوا حنا. باش حنا la farine تاعنا ما فيهاش ال gluten، c'est pour ça يتكسروا. كون فيها الجلوتين يقعدوا هما هما. ذوبت شوية مارغرين ولا سمن كيما تحبوا، سمن ولا مارغرين، وتواسوا القطايف تاعكم، تواسوهم مليح مليح بديك المارغرين. لازم تواسوهم كامل باه يحمروا لنا في الكوشة، باه يدونا ديك la couleur. شوفوا كيف راني نوريكم، شفتوا كيف يتفتوا. voilà، نديرها كامل انا ديك المارغرين. انا استعملتها ب la pâte feuilletée، انا نحب يعني القطايف ب la pâte feuilletée باه يجوني ما شاء الله. الكاوكاو تاعكم، مكسرات تاعكم، تنكهوهم، حبيتو تنكهوهم كيما نكهو بالبقلاوه تاعنا، حبيتو يعني ديروا غير القرفه. انا درت فيهم غير القرفه، ما حبيتش ندير فيهم السكر ولا ما حبيتش نديرهم كيما البقلاوه، non، درت فيهم غير القرفه. هذا ما كان. La pâte feuilletée اللي استعملتها معاكم راني دايرتها معاكم في القناه، اللي ما شافش la vidéo. voilà، نحلوها. حليت انا قيس ال moule الصغير. اللي شاف la vidéo تاع la pâte feuilletée كتبت لكم، يعني راح لي مقطع باه يخرج لكم la pâte، المملحات تاعكم يخرجوا عاليين ويخرجوا ناجحين. يعني هذيك السر نسيت ما عطيته لكمش، راح لي المقطع وانا نسيت ما هدرتوش، ما انتبهتش في la vidéo. هي ترشوا السنيوه تاعكم بشوية ما قبل ما تحطوا papier cuisson. بهذاك الماء، هذاك l'humidité يساعد la pâte feuilletée تاعنا تتورق وتطلع. هذا هو السر يعني في la pâte feuilletée. Mais هنايا ما استعملتش la pâte feuilletée قبل راح عفوا ما استعملتش papier cuisson قبل راح نعسلوها والعسل هذاك يهبط في papier cuisson كامل. Non، انا خليتها هكذاك. Voilà، هنايا نحطها في ال moule. دوك تشوفوا moule حطيت في ال moule تاع الزجاج عادي. شوفوا يعني خليتها شوية خشينه، ما خشينه ما رقيقه، normal. Voilà، ونزيد ندير ذاك الكاوكاو فيها هنا. يعني اللي حبيتو تستعملوا la pâte feuilletée مملحات، قلت لكم دي حطوا papier cuisson، رشوا السنيوه تاعكم papier cuisson وحطوا papier cuisson، بعد حطوا la pâte feuilletée تاعكم. ان شاء الله نكون وصلت لكم الفكره. نواسو المكسرات تاعنا فوق la pâte feuilletée ونضيفو دوك القطايف. Voilà، هكذا وندخلوها للكوشه. الكوشة تاعكم كل واحد ويعرف الكوشة تاعو، دائما نقول لكم كل واحد ويعرف الكوشة تاعو. Voilà، نحط دوك القطايف كامل من الفوق نستفهم، وكما راكم تشوفوا القطايف هم يهضروا وحدهم، هم يقولوا لكم يعني القطايف رانا هنا رانا ملاح. Voilà، كيكون la vidéo طويل تامنوا البنات انا ونمل منه، والله العظيم انا ونمل منه، نهضر بزاف. عندنا هنايا الشربات تاعنا فيها كاس سكر وزوج كيسان ماء. اللي يحب هنايا نعطيكم tranche قارص. هنا نعطيكم نصيحة، بعد ما طابت لي وتورقات ما شاء الله، تورقت la pâte feuilletée عادي. الشربات تاعكم تكون شوية ثقيلة، واللي يحب يخدم الحسيله يخدم الحسيله، انا مضرين نخدمها بالحسيله. كونوا ديروا الشربات تاعكم خفيفة، la pâte feuilletée تطرى، هي تجي بنينه normal، mais انا ما نحبهاش طرية، نحبها مقرمشه. والقطايف تاعكم راهم يطراو كيما تاع برا، تاع برا يجي كلش طري، la pâte feuilletée طرية والقطايف طرايه، mais انا لا نحوس عليهم مقرمشين. هنا الاخر تاعكم حبيتوا الشربات تاعكم ديروها عاقده احسن، حبيتوه كيما تاع برا ديروها يعني normal. شوفوا la pâte feuilletée نوري لكم يعني كيفاه التوريق، تتورق عادي. دوك نوريكم من الجهة عادك هكذاك وسات لي شوية، عندي ال cuisinière تاعي جهة سخونة على جهة. Voilà، شوفوا التوريق، اني نوريكم التوريق كيفاش يجي ما شاء الله. Voilà، هذه هي وصفتنا، ان شاء الله تكون نالت اعجابكم. ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في روحتكم مع وصفه اخرى ان شاء الله، وفي امان الله.